السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقتنا النهاردة بنتكلم فيها عن حرف ال F. وحرف ال F هو حرف consonant. يعني ايه consonant؟ يعني حرف ساكن. وتعالى يلا نبدأ كده بال vowel letters with the letter F. وأول حرف معانا هو حرف ال A. يعني لما ال F بيجي معاه حرف ال A بنطقها فا plus exceptions. يعني ايه exceptions؟ دي يعني الحالات السماعية او الكلمات اللي لازم تكون سامعها تبع الايه القاعدة. الاف اي بنطقها فا like fat, fan, fax, fast, fancy, family. اوكي، ده القاعدة. طب نيجي بقى للكلمات السماعية like fall, fault, false, fair, fate, fake. كمان الكلمات دي الاي مع الار بتعمل بقى صوت مختلف. far, farm, farmer. نيجي بعد كده الاف اي بنطقها في like fed, felt, fest, festival, fill. الكلمات الايه السماعية like feet, feed, feel, fear, few. طيب نروح بعد كده للاف او. بنطق الاف او بنطقها فو like fox, foot, fork, form, football, folk, fond, fold, for. نيجي بقى للحالات الايه السماعيه. اول كلمه معانا فور. الكلمه الثانيه اللي هي بمعنى جبهه فور. found, foul, food. نيجي بعد كده للاف اي بنطقها ف like fin, fill, fit, fix, fish, firm, film, finish. انتقل للكلمات السماعية like fight, fire, file, fine, find. اخر حاجة معانا ال fu like fun, funny, fug, fund. لكن تعالى بقى ننتقل للكلمات السمعية like future, funeral, fuel, fuse, full. طيب ده كده احنا كده خلصنا ال vowel letters مع حرف ال F. طب نروح بقى للحروف الساكنة. مين يعني دلوقتي هنبدأ consonant plus consonant. مين الحروف الساكنة اللي بتيجي بعد حرف ال F؟ أول حرف معانا هو حرف ال R وبنطق ال FR fur like free, frame, fresh, friend, fruit, from. طيب FL بنطقها fill وده طبعا تاني حرف ساكن بيجي بعد حرف ال F like flash, flag, flat, floor, floor, flower, flight, fleet. طيب هنجيب بقى حرف الاف في اخر الايه الكلمة like beef, chef, roof, deef. بقى عندنا كمان قاعدة لو جاب لك حرف الاف كايه كدبل يعني كل حرفين مع بعض في نفس الايه الكلمه بنطق حرف ايه واحد like suffer, difficult, offer, cliff, cuffs, coffee. في ملحوظه مهمه جدا لازم ناخد بالنا منها ان الكلمه دي لما باجي بنطقها كده of لكن الكلمه دي بنطقها اوف. ويبقى كده احنا خلصنا كل قواعد حرف الاف. لو استفدت من الفيديو ما تنساش اللايك والكومنت وتابعني في فيديو جديد.
مع السلامة.